سلام، حبيت ندير معكم soupe de poisson باسهل طريقه. شوفوا طريقه التحضير. شريت mélange de poisson، درت حوت الراسكاس، شوية chevrette، شوية حوت السار وال maquereau، يتقلاو بشوية نتاع زيت، وضفت بصله مقطعه وزوج حبات زروديه وحبه بطاطا وفلفله حمراء غير شوية هي وخضره وراس تاع توم وزوج حبات طماطم مقطعه ومغرف كبيرة تاع طماطم مصبره والتوابل. درت سكينجبير، شوية نتاع كمون وفلفله حمراء حلوة، وشوية نتاع كركم وشوية نتاع فلفل كحل ونص مغرف كبيرة نتاع ملح، وزدت لهم وراقي نتاع رند وعود ولا شط كرافس، ونخليهم على النار يتقلاو، ومن داك نخلطهم. هي شوفي الحوت كي بدا يطيب لازم نقلب بهذه الطريقة ونزيد مرق بالماء سخون، لازم يكون سخون. كي تبلعوا la cocotte كي تبدا تصفر حسبوا 30 دقيقة، هي نص ساعة، هي حتى تطيب الخضرة، الحوت يطيب بالخف. وبال bras mixeur نطحنها مليح ونصفيها. هنا العفسة لازم كي نصفي نزيد نفس المرقه ونعاود فوق الصفايه ونميكسي. شوفوا كيفاه تجي روعه، la couleur راهي تسخف. soupe de poisson حاضره، زينت بشوية كروفات. اليوم درت menu غير تاع حوت باه وال pain grillé باه تنوعوا المائدة تاعكم الرمضانية، وعلى بالي غادي تعجبكم هذه الوصفة. نشوفكم في وصفه اخرى، سلام.